وعليكم السلام. How are you? Good. Okay, start. أعوذ بالله بسم الله. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. Start سورة الناس. سورة الناس. Yeah. What? Um, um, سورة what? سورة الناس. سورة الناس. بسم الله الرحمن الرحيم. قل قل أعوذ برب الناس، ملك الناس، إله الناس، من شر الوسواس الخناس، الذي يوسوس في صدور الناس من الجنة والناس. سورة الفلق. قل عن سورة الفلق. بسم الله الرحمن الرحيم. قل أعوذ برب الفلق، من شر ما قلق، ومن شر غاسق إذا وقب، ومن شر النفاثات في العقد، ومن شر حاسد إذا حسد. سورة الإخلاص. قل هو الله أحد، الله الصمد، لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. سورة اللهب. تبت يدا أبي لهب وتب، ما أغنى عنه ماله وما كسب، سيصلى نارا ذات لهب، وامرأته حمالة الحطب، في جيدها حبل من مسد. سورة النصر. إذا جاء نصر الله والفتح، ورأيت الناس يدخلون في دين الله أفواجا، فسبح بحمد ربك واستغفر، إنه كان توابا. سورة الكافرون. أم أه، سورة الكافر. قل يا أيها الكافرون، لا أعبد ما تعبدون، ولا أنتم عابدون ما أعبد، ولا أنا عابد ما عبدتم، ولا أنتم عابدون ما أعبد، لكم دينكم ولي دين. Hello. سورة Hello. الكوثر. إنا أعطيناك الكوثر، فصل لربك وانحر، إن شانئك هو الأبتر. Okay, recite سورة العصر. والعصر إن الإنسان لفي خسر، إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات وتواصوا بالحق وتواصوا بالصبر. سورة قريش.
لإيلاف قريش إيلافهم رحلة الشتاء والصيف فليعبدوا رب هذا البيت الذي أطعمهم من جوع وآمنهم من خوف. سورة الماعون. أرأيت الذي يكذب بالدين فذلك الذي يدع اليتيم أم ولا يحض على طعام المسكين أم فويل للمصلين أم الذين الذين هم يراءون الذين هم عن صلاتهم الذين هم عن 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 صلاتهم ساهون. ساهون الذين هم يراءون الذين هم يراءون ويمنعون الماعون. ويمنعون الماعون. Okay, recite. Tell me dua for sleeping. اللهم باسمك أمت وأحيا. Dua for waking up. الحمد لله الحمد لله الذي أحيانا بعدما أماتنا وإليه النشور. Dua for eating. دعاء أم بسم الله Listening. وعلى بركة الله. During the meal. During the meal. Hmm. آه بسم الله أوله وآخره. Dua for after eating. أم آه. الحمد لله الحمد لله الذي. الذي الحمد لله الذي أطعمنا وسقانا وجعلنا وإليه النشور من المسلمين. Dua for drinking milk. اللهم بارك لنا فيه وزدنا منه. Dua for traveling. Um, دعاء for traveling. سبحان الذي. سبحان الذي سخر لنا هذا وما كنا له مقرنين وإنا إلى ربنا لمنقلبون. Dua for entering toilet. دعاء for entering toilet. اللهم إني اللهم إني أعوذ أعوذ بك. بك من الخبث وخبائث. Dua for leaving toilet. غفرانك الحمد لله الذي أذهب عني العذى وعافاني. Dua for entering home. um دعاء for entering home. اللهم إني اللهم إني أسألك أسألك خير المولج خير المولد وخير المخرج. وخير المخرج. بسم الله ولجنا بسم الله ولجنا وبسم الله خرجنا وبسم الله وخرجنا وبسم الله خرجنا وبسم الله خرجنا
وعلى الله وعلى الله ربنا ربنا توكلنا. توكلنا. Tell me first kalima. first كلمة لا إله إلا الله محمد رسول الله. Second kalima. Meaning of first kalima. meaning of first كلمة There is no God. sorry there's no God except Allah and peace be upon him And and Prophet there's Muhammad. no God except Allah and Prophet Muhammad peace be upon him Allah's messenger. Second kalima. second كلمة لا إله إلا Where الله. are you? أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. Third kalima. third كلمة Subhanallah. سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. Fourth. fourth كلمة آه، لا إله إلا الله. آه، لا إله إلا الله وحده لا شريك له له الملك وله الحمد يحيي ويميت وهو حي لا يموت أبدا أبدا ذو الجلال وإكرام بيده الخير وهو وهو. على كل شيء قدير. Fifth. كلمة أستغفر الله ربي من كل ذنب أذنبته أم Amadan. عمدا أو خطأ سرا له وهو أو علانية علانية. أو علانية أو وأتوب علانية إليه أتوب إليه من الذنب الذي من الذنب الذي أعلم. أعلم ومن الذنب الذي ومن الذنب الذي لا أعلم. ما أعلم. لا أعلم. لا أعلم. إنك أنت إنك أنت علام الغيوب علام الغيوب وستار العيوب وستار العيوب وغفار الذنوب وغفار الذنوب ولا حول ولا حول ولا قوة ولا قوة إلا بالله إلا بالله العلي العلي. العلي العظيم. So shall we start Quran lesson? Yes. Really? Yes. Start from this surah, Suratul.
سو سورة الأم أم Look at, I have zoom for you. أوكي سورة الحمزة مكي سورة الهمزة مكية. سورة همزكية همزة مكية. همزة مكية Now start from Bismillah. بسم الله الرحمن الرحيم أم ويل وي. ويل ويل لكل همزة همزة لمزة وقف. Do the وقف. وقفا No, no, no. what? Sorry. I thought we were still doing Qaida lesson. You are thinking I have also now in Qaeda lesson, huh? Yeah. Okay, no problem. ويل لكل. Um. Um. لل ما مزح يا ويل لكل همزة لمزة. ويل لكل ذي همزة. همزة همزة لمزة Next. لا لا um no. This alif will be read also. Is it ال Hamza? لا الذي الذي مع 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 مالا مع ما الذي الذي مع الذي جمع جمع لو جمع. جمع لو جمع. جمع ملو Straight the meme. جمع ملو لو لو وعد دا وعدده. وعدله وعدده. وعدده Next. um آه. يح يحسب سابو أن ملها ما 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 لا لا لها ما لا. ما لها ما له اسمع. Hmm. ما له أ- أخ أخلده أم كلا كلا لا كلا كلا لا كلا. كلا لا أم يو ين
يم ينب ينبذن في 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 هو هدى هدى ما فيل هدى مه فيل هدى ما في الحطمة. في الحطمة أم أم وما وما أذرا straight the meme. وما وما أذراك كما من No. كمال كمال حطمة أم نار نار الله نار نار الله straight the noon. نار الله. نار الله الم- م- موقدة موقدة مم. موقدة ال التي تم تح تح أم التي الذي تطلع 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 على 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 الأفئدة. على الأفعدة أم أم أ أو في No. أو يف يف عماد مم. عماد No, this one. أو التي تطلع على الأفئدة then. أن أن إن إن هذا لا ها. هذا هذا لي إنها. إنها مم. على علي علي مي علي من علي من علي من عليهم. عليهم أم صا صدا صدا مؤصدة. م صدا مم. then. أم then يف يفنو. يف أمين ف في في أمين في في أعمد في عمدا في عمى عمدا عمد عماد مد مدده ممددة. ممددة Okay, is it enough for today? yes السلام عليكم. الله حافظ. وعليكم السلام